احنا بنعمل ده ليه يا بابا؟ مفيش يا حبيبي، مطمن عليك، مفيش حاجة. مساء الخير. مساء النور. في ميعاد تحليل باسم مروان الألفي. طيب لحظة. بس ليه ما قلناش لمامي؟ انت عارف بقى مامي بتقلق ازاي؟ تيجي نروح ناكل ايس كريم؟ ماشي. اتفقنا. استناني في العربية وانا هجيلك. باي زينو. باي يا انكل. هات لي معاك ايس كريم. ماشي. كله يبقى زي الفل، متقلقش. انت ازاي تخبي عليا حاجه زي دي؟ والله ما كان قصدي اخبي، انا بس ما كنتش عايز اقلقك مش اكتر. وبعدين يعني وانا عمري بعمل حاجه من غير مشورك؟ ديك عملت اهو. هي بس شويه تحاليل يعني. ربنا يسهل بقى، نشوف هنعمل ايه. انا والله لو عليا انا اتبرع تمام، بس زين صعب قوي. صعب قوي يا حسن. انت عارف ان اللي بيتبرع كمان بياخد كيماوي؟ ازاي يعني؟ اهو خد بص. هتعملي لي بقى فيها دكتور يعني، لحقتي تدخلي وتشوفي. ربنا يسهل. تعالي ما نسبقش الاحداث. لو في جديد يا ماما والله هقول لك. حاضر. بكره انا هاجي اجيبك، هبعت حسن. لو محتاجين حاجه اقول لك. حاضر. ادعي له انت بس. محمد رسول الله. مع السلامه. ليلى، نتيجة التحليل جت، هطلع اوريها للدكتور ويجي على طول. ده لسه في دراسة جديدة بتقول إن الزراعة ممكن تتم ما بين الأب أو الأم مع ابنهم أو العكس، وبنسب نجاح بتكون مقبولة. يعني ممكن ما نحتاجش ابن عمه كمتبرع أصلاً، لأن درجة التطابق أكيد هتكون أقل. وريني نتيجة التحليل كده. إيه ده؟ ده مفيش تطابق أصلاً. يعني ايه مش فاهم؟ يعني حد من الولدين دول مش ابنكم. يعني استحالة الولدين يبقوا ولاد عم. اشترك في باقات واتشت الشهرية ب 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية ب 149 جنيه و99 قرش.